طرقت باب الرجا والناس قد ركضوا، وبت أشكو إلى مولاي ما أجد، وقلت يا أملي في كل نائبة ومن عليه الكشف الضر أعتمد. أشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لي على حملها صبر ولا جلد، وقد مددت يدي بالذل إليك مبتهلا يا خير من مدت إليه يد، فلا تردنها يا رب خائبة، فبحر جودك يروي كل من يرد. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وجسدا على البلاء صابرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد يا فعال لما يريد. أسألك بنور علمك الذي ملأ أركان عرشك، وأسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وأسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وأسألك برحمتك التي وسع كل شيء. لا إله إلا أنت يا مغيث أغثنا، لا إله إلا أنت يا مغيث أغثنا، لا إله إلا أنت يا مغيث أغثنا. سأظل طول العمر بابك أقرع يا خير من ذا يستجيب ويسمع. أنت الذي يقضي الحوائج كلها، أنت الذي يعطي العطاء ويمنع، فإذا وهبت فذاك فضل سابق، هذا الذي أرنو إليه وأطمع. يا رب نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والفعل والعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كل عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كل عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير كل عاجله وآجله ما علمنا منه